ساحة الشهداء، قلب المحروسة. هاد la photo اللي جاية من بعد درتهم en 2006 قبل ما يديماري هاد الكاميون تاع ال nettoiement. سقسيت واحد الخدام، قلت له حبيبنا ولا تولو؟ قال لي خلاص الخدمة ما نولوش. قلت له اسمح لي، جاب لي ربي مازال شوية وسخ. قال لي وين تشوف هاد الوسخ؟ ما كاش. من بعد هضر معايا الشوفير متاقه، قال لي واش تسحق السي محمد؟ قلت له سقسيت صاحبك برك، قلت له ولا ديرو deuxième voyage. قال لي علاش انت مسؤول؟ قلت له لا مسؤول لا والو، قلت له والله ما شفت مازال شوية وساخ، قلت بالك تعاودو تولو ولا واش. قال لي شوية كارطون وكوارت تسميهم وسخ. Donc عندهم كيما راكم تشوفوا في la photo الحالة راهي propre. Donc la question de la propreté relative. السلام عليكم، الجزائر المحروسة en ligne. Il faut savoir que la gestion de la collecte des ordures ménagères في la wilaya d'Alger كان حكمها واحد l'organisme يقولوا له CPVA. هاد l'organisme a été dissous في début تاع les années 1990. في هادوك les années la wilaya d'Alger a ordonné les communes يكريو leur propre service de nettoiement. مشات هذاك الحالة حتى ال début تاع 2000، je ne sais plus ولا في 2002 ولا 2003، la wilaya d'Alger créait un autre organisme سماتو Netcom. Et jusqu'à maintenant Netcom هادي راه هما اللي مشي يدير la gestion تاع la collecte تاع les ordures ménagères في كامل les communes la wilaya d'Alger. Bon، انا خدمت de longues années في واحد la commune. نحن نهضر لكم justement نهار تكريا ال service nettoiement عندنا، بعد واحد الناس هكذاك بداو يركروتيو الخدامين وكذا في les années 90. Bon، je me suis rendu compte d'une chose, c'est que parce qu'il y a eu recrutement de presque 100 travailleurs, c'était énorme تاع nettoiement. ما شفت حاجة، صبت باللي presque كامل الخدامين هادوك كانوا جايين من جهة وحده، من la wilaya تاع عين الدفله. Je ne suis pas en train de stigmatiser une région ولا الاخر، c'est une constatation اللي درت كي كنت نضرب طلع les dossiers. جايين من deux grands villages d'ailleurs. Bon، مع الوقت وكذا الاخر كنت نقصر معاهم وكذا، عرفت باللي la nébuleuse هادية كبيرة بزاف، parce que صبت بلي في les autres communes تانيت كاين ولاد عمهم، كاين من la même région. Donc ال nettoiement حاكمين vraiment دولة في دولة، حاكمين nettoiement في une grande ville، يعني aussi au vu de tout le monde وكذا. ما نشوفوا les répercussions تاعها. Donc واحد الايامات هكذاك حتى وين زكاو لنا، parce que bon، en fait la commune دارت لهم un dépôt، c'est-à-dire في ال dépôt اللي يديروا فيه ال matériel ديالهم، les camions وكذا، وزادت دارت لهم dortoir وين يرقدوا، alors qu'il ne fallait pas leur faire un dortoir. L'hébergement ماشي في داخله في les prérogatives تاع la commune. Logement كل واحد يدبر راسو وين يسكن. ما عليناش. قلت لكم واحد النهار هكذاك سكاونا، قال لك يا ولدي urgence وكذا، y a une épidémie qui s'est déclenchée عندهم. رحنا لتما، والله يا خاوتي، والله العظيم je sais pas ولا نقدر نقول لكم est-ce que c'est داخله في des êtres humains ولا، mais واحد déjà le mot hygiène ما يتقالش في هذيك les circonstances. شوفوا الفيران فوق الفراش، القرلوات، كاع les bestioles هادوك، ودايرين تاني في ال dortoir هذاك شكاير تاع الخيشه هذوك عمرهم بالخبز يابس، parce que en fait كرياو une entreprise privée au noir. شكون يهضر معاهم؟ واحد ما يهضر معاهم، يديروا كيما يحبوا. كرياو une entreprise، قلت لك كيما قلت لكم، au noir، يبيعوا الخبز هذا يابس، يبيعوا البلاستيك bien sûr، يبيعوا الحديد. الكوامن تاع ال nettoiement، ال bien c'est un bien communal، يخدموا به privé، وعندهم un chef ديالهم، عندهم ils sont bien organisés. يخدموا للناس كيما يقول، يخدموا même les sociétés privées بالكوامن تاع الاخر. دايرين الاخر. Parce que انا زمان كي كنت صغير هذاك كي نشوفهم هذاك، c'est vrai الانسان شغل يقول لك مسكين النظاف هذاك مسكين، شوف حالته باين باللي كذا وكذا. Mais انا من بعد كي هضرت معاهم، je me suis rendu compte باللي كاين بزاف فيهم كما يقول لك والله غير يعني تنخلعوا تشوفوا ال compte ديالهم en banque، غير تحكمكم الخلعه. C'est des gens اللي عندهم des biens في البلاد، عندهم des fermes، عندهم يعني ils sont bien financièrement، نقدر نقول لكم بلي sont aisés. Il y a que ما عندهمش علاقة مع l'hygiène. C'est pour ça انا عندي ال facteur humain هذا est important. C'est pour cette raison les Alger، bon انا من Alger، نهضر على Alger، وعلى بالي بلي في les autres villes c'est la même chose. Bon، على بها les Alger راهي موسخه هكذايا، parce que كي تجيب يرحم باباكم des gens qui ne font pas la différence entre quelque chose de sale et quelque chose de propre وتمدلو نتا nettoyer، ما يعرفش، il peut pas savoir. انا bon قصة هذيك اللي حكيت لكم تاع سحتو هذا، même في la commune هذه وين كنت صارت à plusieurs reprises هكذا. Des fois نقصر معاهم، يجوا يراماسيو ويخلو شكاير، يخلو موسخه، vraiment الحالة موسخه. كيقول لهم تما مازال وكذا، يقول لي واش مازال؟ هذه مليحه. Le même discours. Donc ما يعرفوش واش معناتها حاجة propre، ما على بالهمش. C'est une des raisons اللي الحالة راهي هكذايا، الحالة راهي هامله هكذايا، راهي موسخه هكذا. مدلهم la responsabilité العباد. Il faut savoir بلي بزاف الناس في les communes en général كي ريكروتيو الخدامين تاعهم n'importe qui، surtout هادو يا كيما قلت لك هاد تاع la région هادو، يجيبو تي من la famille، يجيبو الاخر يماركيوهم، alors que normalement كي تجيب كي يريكروتيو y a des conditions باش تريكروتي خدام تاع nettoiement. انا يحكي لي واحد الله يرحمه خدم في ال nettoiement في la ville d'Alger في وقت فرنسا و في les années 60، خدم تانيت après l'indépendance، خدا la retraite ديالو في début des années 70. حكى لي، قال لك نهار دخلوهم يخدموا، قال لك علموهم كيفاش ينيطوايو، قال لك il y a des techniques تاع باش nettoyer، علموهم كيفاش ينيطوايو، ما لازمش تخلي، لازم كذا، لازم la bordure، لازم كيفاش دير، لازم كذا، كي يكون جايزين الناس لازم ما نيطوايوش، il faut éviter، y a des techniques pour nettoyer. حنايا en général كي ريكروتيوهم يريكروتيو même المهابل، واحد يشوفوه مسكين مريض مراسو ولا الاخر ولا، قال ديرو في ال nettoiement، خليه يروح. وفي ال nettoiement لازم الانسان كيدير، كي تشوف انسان يجيك، انت يجيك باش تريكروتي une personne تجيلك موسخه، انسان موسخ، ما نركروتيش انسان موسخ. Ça veut pas dire بلي يجيب costume يخدم ولا، mais انسان يكون باين propre، ولازم دير له توري له، لازم توري له كيفاش ينيطوايي وتديرو à l'essai. لا يركروتيهم directement permanent هكذا وتمونجي، alors qu'à l'essai تشوفوا تتعلموا ينيطوايي، ومن بعد ولا شفتو ما الله يسهل كما يقول الاخر. Donc en 2005 جا واحد، bon الدولة دارت واحد ال projet، ال projet هذا يقولوا له Alger la blanche. C'est un très très bon projet. L'idée, c'était quoi? C'est de créer des postes agents de nettoiement au niveau des communes. Mais la nouveauté, c'est que les agents لازم يكونوا résidents في la commune. انا هذا الشيء sincèrement ça a attiré mon attention، عجبتني بزاف بزاف هاد كيف هاد الحاجة اللي داروا كما يقول الاخر. Donc ال projet هذا داخلين فيه بزاف، كاين la wilaya d'Alger داخله فيه، ال ministère la solidarité، l'agence développement social و quelques autres organismes هكذاك. Bon، la wilaya d'Alger a envoyé les dossiers techniques لكامل les communes. Malheureusement انا كي شفت هذاك صرت غير واحد 7 8 communes في Alger اللي داروا ال projet، parce que il faut savoir بلي تانيت هذه الحصول نحكيها في la deuxième vidéo، comment ça se passe en général. السلام عليكم.